السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، إخواني في الله، أريد أن ألقي أمامكم كلمات حول الموضوع من مفاسد الربا. عباد الله، إن الربا شح وقذارة ودنس، والربا استرداد للدين، والربا هي الزيادة في الدين على رأس المال قلت أو كثرت. إخواني في الله، لقد شن القرآن الكريم حملة شديدة عنيفة على المرابين. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. سورة آل عمران. إخواني في الله، والمفاسد المترتبة على الربا في الدنيا والآخرة منها: الأول، حرب من الله ورسوله، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. سورة البقرة. الثاني، ومنها اللعن عن النبي صلى الله عليه وسلم. عن جابر رضي الله عنه قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا وموكله وكاتبه وشاهديه وكالهم سواء. رواه مسلم. الثالث، ومن مفاسد الربا ذهاب البركة. عن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما أحد أكثر من الربا إلا كان عاقبة أمره إلى قلة. رواه ابن ماجه. الرابع، ومنها الخبث، ما قال تعالى: الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. سورة البقرة. إخواني في الله، علاج تفشي الربا: الأول، ترسيخ الإيمان بالقلب والإيمان الأول. الثاني، وعلاجه ترك الشبهات. الثالث، وعلاجه القرض الحسن، ما قال تعالى: وإن كان ذو عسرة فنظيرة إلى ميسرة. سورة البقرة. وفي الختام، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.